صراحة ما عندي كلمة يعني بخصوص لن نقبل، لن نسمح. أبو أحمد موجود، لكن أنا على قضية المخيار أنا أتمنى يعني إن من ذوي أي معتقل إنه يعني يجون ويتكلمون ويقولون لنا شنو قضيته. أنا عن نفسي وأعتقد كثير من إخواني ما يعلمون عن قضية محمد المخيار إلا بعد الحين. نسمع كلام عام إنه هو عنده مشكلة في الطب النفسي وكذا، لكن احنا نتمنى من إخواننا إحنا ما نعلم منهم إذا كان هناك معتقلين آخرين غير المخيار، لكن نتمنى إن أي واحد من ذوي المعتقلين يجي يتكلم ويقول لنا شنو المشكلة، وكنا ما عندنا أي مشكلة، نتضامن مع الجميع سواء من إخواننا الكويتيين أو إخواننا الجديد. أترك الآن أبو أحمد يتكلم عن